زكي كلكو سكوند من بعد بوحجه كي تحس دابا انت؟ ما عندي ما عارفش باش كنحس اصلا، واش نفرح واش نبكي واش ولكن الحمد لله انا فرحان بزاف، وان شاء الله غادي نمثل المغرب في الفينال ديال في لبنان ان شاء الله، وغادي نعطي احسن صوره على لي دريفتور كاملين ان شاء الله في لبنان. زكي كيف كانت اليوم الكومبيتيسيون؟ قويه بزاف، وراكو شتو كان الفارق بيني وبين الثاني بنقطه واحده، يعني المستوى بزاف عالي عندنا في البلاد ما شاء الله. نعم اشنو اللي دار الفرق اليوم بين النفس؟ معلوم لان النيفو تبارك الله بزاف عالي صراحه، كان داكشي تري سيري اونتر لي بيلوت، ولكن الحمد لله تمكنت من الفوز كومان. مثل ما شايفين نحن هيدي السنه الثالثه عم ننظم فيها فعاليات ريد بول كار بارك دريفت بالمغرب، ولاول مره بنكون بمراكش، صار لنا سنتين قبل بنكون بكازابلانكا. صراحه نحن كثير فرحين انه نحن موجودين بمراكش، وبالتحديد بالحلبه اللي بينظم فيها سباقات مثل فورميلا او او دبليو في تي سي ار. مثل ما عم نشوف مستوى السائقين متحسن دائما، اير اون افي هيك مثل تيستينج لهم براكتس على السيركوي، وكلهم كانوا عم بيسوقوا بدرجه احسن كثير من السنه اللي فاتت. سو ان شاء الله اكيد بفضل دعمكم انتم كل الميديا، ومثل ما شايفين السبونسرز موجودين معنا والسبكتاتور كلهم، هل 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 ايفنمنت بيكتروا اكثر بالمغرب حتى يقدروا يجيبوا سبونسرز يحسنوا سياراتهم لحتى يقدروا السائقين المغربيه ينافسوا على النهائيات ريد بول كار بارك دريفت اللي تحصل بلبنان الله راد ب 23 سبتمبر، رح يكون الفينال هونيك. دونك اليوم الربحان من المغرب رح يمثل المغرب هونيك، نتمنى يكون معه السلاح المضبوط حتى يقدر، عم نعرف انه التالون عنده اياها لحتى يقدر ينافس على اللقب مركز اول ان شاء الله. Donc nous sommes là comme toujours, nous avons cru à cet événement, nous sommes là. On représente, comme je viens de dire en fait, notre marque pour participer à réussir en fait cet événement. Et puis nous avons mis en place différents moyens et nous appuyons sur le soutien moral et puis sur le soutien financier pour faire réussir cet événement. Comme vous voyez, donc c'était passé dans des conditions agréables. Et puis nous avons eu déjà c'est le commencement, nous avons eu des retours qui sont vraiment positifs. Et puis voilà. Pour le feedback, Boucha, كيف كتشوفوا الكونتاكت مع لي جون، مع الناس اللي حضروا معكم ليفينمون اليوم؟ كاين تفاعل؟ Bien sûr, alors l'événement que vous savez, c'était duré en fait 2 jours. Hier c'était la préqualification et aujourd'hui en fait c'est le final. Aujourd'hui nous avons eu beaucoup de retours positifs, on a eu beaucoup de remontées de terrain. Il y a beaucoup de gens qui sont intéressés par la marque. Et donc moi je dis en fait parce que l'avantage c'est que nous avons une marque, nous avons une gamme qui est vraiment en fait qui est plus près en fait de la cible de cet événement qui est les jeunes sportifs et les amateurs du sport. Donc voilà, et c'est la raison pour laquelle on a créé cet événement et on a participé pour être là parmi vous quoi. Je remercie toutes les personnes de près et de loin qu'ils ont réussi, qu'ils ont participé à l'événement qui se déroule en fait dans des bonnes conditions. Parmi eux, je cite la presse, Red Bull, les sponsors, parmi eux, la SEAT. Et j'invite en fait tout le monde pour croire à ces événements, pour promouvoir en fait le sport au Maroc, parce que si on participe pas, c'est les grandes sociétés, les grandes entreprises, ils appuient pas en fait, ils donnent pas des participations financières, on peut pas tirer par le sport au Maroc quoi. Donc voilà. Et puis le dernier mot, je laisse mon équipe à le dire. Bravo Seat. حنا اليوم كنتواجدوا في هذا ليفينمون هذا اللي كان بالنسبه لنا حنا سي تان ايفينمون امبورطون دون لابسونس ديال لي زيفينمون اللي كيكونوا عندنا في مراكش، تحت لينا الفرصه وني انفيتي باغ لا ميزون سياق اللي كنشكرهم من هذا المنبر، جينا باش نديروا الوجود ديالنا في هذا في هذا في هذه التظاهره هذه ونتلاقاو ونديروا دي غونكونتر وانسي دو سويت. بون بالنسبه لحاله التظاهرات هما قلال في المغرب ماشي غير في مراكش يعني، ولكن ان فوا كتيح الفرصه وكتيح الفرصه للرياضي المغربي الا هو كيعطي كل ما عنده من طاقات وكيحصل على مراتب متقدمه. لهذا حنا كنطالبوا من جمعيات المجتمع المدني، من المسؤولين، من جميع الهيئات انهم يكثروا من هاد لي زيفينمون هادو باش يعطوا فرصه لهاد الشباب هادو بانهم زعما يعطونا ذوك الطاقات اللي عندهم ونشوفوا لمسوها في الارض. الاب جزائري كيف كتحس من بعد الفوز ديال الابن ديالك؟ زعما واش نقول لك، انا هادشي ساكننا حنا اصلا في الدم، وحنا كنعيشوا مع زكي وزكي عايش معنا الحمد لله، وحنا زعما فرحانين بزاف بزاف بزاف. اليوم كان باين لك بوحدك
زكي حنا عارفينه زعما بلا ما بلا بدون افتخار ما عارفينه كاع المغارب بدون افتخار. كيف عشتي الفرحه ديال زكي اليوم وشفنا الدموع بزاف والدموع ينزلوا بوحديتهم وانا فرحانه لكاع اللاعبين يعني كانوا كاع لا ميزون توس ميريتي ها وزكي جابها الحمد لله وراني فرحانه بزاف بإذن الله إن شاء الله في لبنان إن شاء الله تكون في نصيب زكي الفقيري المغربي. محمد يعني أنت مني من الأول حضرت هنايا شفتي السباقات كلهم كيف جاك هذا ليفينمون اللي منظف بجات معك؟ وصراحة بالنسبة لي هذا ليفينمون هذا ستان ليفينمون كي غيست صراحة مزيان يكون عندنا في المدينة ديال مراكش يعني باش مراكش معروفة بسيركوي كبير اللي هو مولاي الحسن سي بوغ سا زعما هاد ليفينمون هادو سي اغيبيتي ان شاء الله. محمد انت تحضر لي زيفينمون ديال السباقات يعني هذا التنظيم ديال هاد ليفينمون كيف جاك نتايا؟ انا بالنسبه ليا التنظيم تبارك الله في المستوى زعما الجمهور كيستمتع بالاجواء المتسابقين كيديروا اللي في جهدهم وحنايا جينا هنا باش نستمتعوا ب سميتو بلو سبور ميكانيك. Allez, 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 allez